غير بغيت نسقسيك ماريا، هذا ما كان انا خاطيني انا نشوف في الصحراء المغربية ولا غربيه، هذه تاع مواليها، خاطينا احنا. قال لك تفوت راسي، تخطي راسي وتفوت. احنا ما ندخلوش رواحنا في، قال لك صحرتهم، خلي يديروا اعلامهم تما وصحرتهم، احنا ما ندخلوش رواحنا فيها. انا اللي راني باغي نعرفها ماريا بنتي، ومانيش نهضر مع شوقي بن زهره، زعما انا راني نهضر نعرفك انت. هذا السيد مسكين ما نعرفه، شعرتي بتلاقار وبتسيق ووالديك مازال راهم في سيق زعما غادي نهضر، راني نوجه الكلمة ليك ماشي للاستاذ شوقي بن زهره. كما يقول لك انتم غادتني دروك يدير لك المواطنين المغربيين، زعما هما مقيمهم، حنا الشعب تاعه، حنا خوته، هو ولد بلادنا يعاير فينا، حنا غير يعاير فينا. قال لك انتم كاع ولاد الرذيله، ولاد علاه شوقي ولدي؟ علاه حنا ولاد بلادك؟ علاه هما تقيمهم وحنا طيح بينا هكا؟ هادو خوتي المغاربه. ما هادو انا ما خوتي. نجمش نرد هادو في بلاصته. المغاربة فيهم، انا عمري ما هضرت في المغاربه، خوتي وخواتاتي، انا ما ندخلوش رواحنا في دول، غير تشوفوهم يعايروا في les réseaux sociaux. مدام. في الحقيقة بصح لا، مقدرهم بزاف انت شوقي ما يلمجي. مدام، نقول لك كلمة فقط، انت قلتي ما تعرفينيش، من بعد ظهرتي باللي تعرفي. وغادتني دوك اخواننا المغاربة وحنا الرذيله، حنا ولاد الرذيله. لا. هذا قلت حدك لك. شوقي. اصبر، نقول لك اولا تربيه بيوت الرذيلة هو مصطلح استعمله على الانسان السباب والشتام وقليل التربية وقليل الادب واللي ما لا. رباوش كلامك والديه. كل شيء نبدا كي نطيح غير par hasard في les vidéos تاعك نسمك تعاير في الشعب donc الجزائري. ماريا. صح انت معارض نحترموك، ما راهش عاجبك النظام نحترموك، بصح ما تعايش الشعب على تعاير. سيداتي، او ما نقدرش نعاير الجزائريين لانني انا جزائري، ماريا جزائريه، voilà. ناس اخرين جزائريين. voilà. تربيه بيوت الرذيلة هم الناس قليلي الادب قليلي التربية اللي يسيئون لنا كجزائريين. هادو موجودين شوقي ولدي، هادو موجودين في كل بلاد، في المغرب وفي سوريا وفي الامريكان وفي فرنسا، في كل بلاد موجود الدوني والمليح، وفي كل بلاد. ولا الشيره تاع المغربية قبيلة كتبت باللي يروحوا اللي في ولاد غليزان اللي غرقوا في كل بلاد. دبي ما غرقتش العام اللي فات ولا ça fait 2 ans؟ شت صرا فيهم؟ نقولوا زعما دبي متطورة. هادو طوابع، هادو حوادث طبيعية تاع ربي يجيبهم يبتلي الانسان بهم. الطوفان من بكري والماء من بكري فيض على الناس وفاض على المغاربة وفاض على الجزائريين وفاض في كل بلاد. ما نبغيش على بلادي، ما نكذبش عليك ماريا، راكي مايلة بزاف من جهة المغرب، ما تميليش من جهة المغرب، عارضي، راكي ملحده، رانا محترمين، هذا رايك. كل واحد ماشية تتعلق من مقعلتها، ما يسقاش يقولوا لك لا احنا درتي، لا، تحكمي في روحك انت، ربي خلقك باش يعطيك عقل. انت اقتنعتي بالحاجة اللي في قلبك باللي ما نعاودهاش هذيك الكلمه، ça y est، انت حره. انا كي نلقاك نسلم عليك ونبغيك و normal، خاطر انت حره. نهار اللي تموتي انت تلقي ربي واحد بينك بينه، حنا ما ندخلوش معاك في قبرك، صافي تخمي كيما تبغي، حنا ما ندخلوش روحك. انت تقعدي بنت بلادي، تقعدي كي تكوني محترمه، بصح شوامي تميلي، صافي انت راكي مايلة مجيت المغاربه، normalement فيك النيف تجي مجيت الجزائريين، والنظام ما راش عاجبك صح تريكيتي النظام، بصح الجزائريين راكي تعايري فيهم، حنا راكم تعايروا فينا الشعب الجزائري. madame، madame، سمعي لي انا نادوش. واه. مساء الخير مدام. السلام عليكم. مدام، رانا غير نهضروا، الانسان اللي يوجعو قلبه يهدر، بصح ما يعني ما سبينا حتى واحد هكذا مدام. لا، سبوا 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 سبونا بزاف، والله لا سبونا. انا باش تقول لي ما كنت غادي كاع نقرا هذا التيك توك، قلبي ضرني، قلبي بغى يطردك ويعرفوا يديروا دوك les vidéos ويعرفوا يعايروا. والله حنا ما نعايروا، حنا لا دراويش، حنا الجزائريين والله لا نوايا ودراويش. شوفي مدام. والله لا حنا لا الناس غير داونا جرونا قالونا خاوه خاوه، عنقناهم وجينا معاهم ولادنا قعدوا غير تحية المروك تحية المغرب، غير شافوا داك مازال طلعوا بداو بدينا بينو داروا علينا، بداو يعايروا فينا وبداو هكا، مانيش هكذا عليهم، عايرونا عايرونا بالشهداء تاعنا. واش رايك فيهم والقبايل؟ واش رايك فيهم والقبايل؟ قبايل حرين ويقولوا، شوفي معظم، شوفي 99% قبايل جايين مع الدولة الجزائريه، غادي نقولها لك. لا لا مدام. وما يبغوش تقولوا تحية قبائل، لا لا. حنا كاع دولة واحدة. لا لا لا. المغرب الصحراء تاعهم مغربيه، تاني تاعهم مغربيه، حنا ما ندخلوش واحنا. معليش، ما غاديش نبدلوا الموضوع، خلينا تسمعنا نحبط، تسمعنا. لا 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 فاتي. خليكم نتوما جزائريين بيناتكم، انا قباليه. لا ما لا غير انت، كاين غير ماشي بزاف، والله ما بزاف، ماشي. لا لا مدام، بزاف بزاف. زعما قبايل ضدنا. بزاف، ماشي ما ضدك. نظنش، لا. ما لا. نظنش. لا لا، شوفي شوفي مدام، ماشي ضدك. القبايل ما هم ضد حتى واحد. القبايل حبوا الراحة لروحهم، هذا ما كان. عياو من الموت، عياو من العذاب، وهذا ما كان. ورا هذا العذاب هكا. والموت، ورا هذا العذاب لا. والموت. يا مدام شوفي، ما شوفي غير ما بلادنا راهي تقوليش غاية وين في الحق، راهي غير تطور وتزيد. غايه. شوفي مدام، يولوا في يجوا داك حاشاكم حاشا خواتاتي، لا، يولوا في داك les لا. photos تاع الزبل وتاع حاشاكم اللي مش c'est pas vrai. شوفي، خلينا كاين من des لو كان فيهم جات الزبل الزبل. وفيهم، بصح لا، بلادنا كان ولات جات في شابه. الزبل. روحي، بصح حنا فتنا بزاف، حنا غبنا. لو الارهاب كان غبنا، جات في الحرب، الزبل. الاستعمار غبنتنا حنا. تعرفي شفات علينا النظام اللي قلعوه الاول. وحنا يجوا قلعوا يرفدونا النظام نساء من قلعوه. الدار، وحنا يجوا يرفدونا النساء من الدار ويعذبوهم ومساكن ما داروا ايه والو. à l'époque، صح، هذيك انقلعت هذيك. لا، l'époque في 2025 2026، هاد السمانه داو اكثر من 20 واحد وحده، يا سبحان يا الله. تبرادي يا تبرادي يا بنيتي، علاه راكي تكذبي يا بنيتي؟ مدام، يا بنيتي، وانت مانيش داو 20 نكذب. وحده. يا بنيتي يا بنيتي، راني نغدا شوفي. للبلاد، نغدا نص الليالي نخرج في الليل. ما كان حيا واحد ما يدورش بيا ببناتي في الدنيا. خيتي، احنا عندنا الامان والراحة والحليب بزاف. إيه، ربي يدومها. كل شيء مدفق عندنا، كل شيء. ربي دايق مانيش يدومها. ندي حيه معايا، كل شيء نشريه من تم كيما المغرب تاعي مطورين. مدام، دقيقه. ربي يدوم مدام. والله ما راني يدوم نهضر في عليك. المغرب. المغرب تعجبني من بكري ونسوبيه وعمتي مدام، تسكن تما. دقيقة دقيقه، نهضر معاك كلمة كلمة ولا برك. نسكت. علاش قلتي احكي لها على الحليب؟ البقر، احكي لها على واو البقر. يكذبوا علينا، قالوا ما كانش بيتهم. حليب خالتي، وانا من نقدر supermarché معمر. شوف، نقول لك حاجه، والله يا شوقي ولدي، والله لا 200 مرقه تاع حليب ال supermarché هذاك راهم يهضروا عليهم تاع طابور تاع الحليب تاع الشكاره. كاين اللي مسكين مسكين، كاين في كل بلاد يقدروا يشروا دوك الحليب تاع الشكاره، يديروا الطابور خاطر ما كانش بزاف. نقولوا حنا بصح les supermarchés و les Carrefour و les Auchan، قلت لك والله رانا رايحين لفرنسا في الماكله، الخير وهذاك الفلفله mais تشويها في الجزائر وتقليها وتاكليها. ولو كان تشوفوا البصل كي حلو والجلبان كي حلو والقول، هنا رانا ناكلو غير في البلاستيك، والله رانا ناكلو في البلاستيك. انا من نقدر نبرد قلبي. اه مدام، ماشي عايشه في الجزائر. الكباش منين رايحين؟ لا، انا مانيش عايشه في الجزائر، راني عايشه هنا. ايه، قولي لنا مدام، هكا نفهم. راني عايشه، بصح اسمح لي شوقي ولدي. الجزائر مليحة راني من عايشه بعيد، بال commerce شحال تاعي. مليحة، عايشه شحال بال commerce، انا عايشه بال commerce تاعي هنا. وين مانيش عايشة؟ نطلب وين؟ ولا انا راه نقول بالك تقول لها كيف هو هذه اوليا، وانت راك دير هنا، والمغاربة اللي راهم هنا والسوريين وكل هذه. قال لك سافروا تسيحوا، ربي خالق السفر وخالق تنبدلوا الدار. مدام، فرنسا مليحة ياك؟ فرنسا عجبتك؟ الجزائر شابه وفرنسا شابه. ما تسبيش فرنسا. شوف، نقول لك حاجه، لا لا، انا نبدا نقول لاولادي راهم كبار، اللي ربح الباك، اللي قرا، اللي تزوج، نقول لهم فرنسا حسيت من جيت فيها حسيت بقيمتي، ما نكذبش. وقراو في فرنسا، هذه هي اللي مليحه. قراتهم فرنسا. هذه اللي الانسان يحس بقيمته. بصح الدول تاع العالم الثالث كما نقولوا، كما المغرب وتونس وليبيا، حنا عندنا واحد هجاله يهضروا فيها، ما زعما انا في هذه اللي فرنسا مليحه. هنا كي تجي تخدمي تخرجي ديري كي زعما ما نهربوش من الحقيقه. هذه l'éducation مليحة هنا، الطب مليح هنا، l'éducation تاع القراية وكاع تاني مليحة هنايا. هادو هما الصوالح الشابين هنايا. Vive la France madame، vive la و vive l'Algérie و vive كاع الدول و même المغرب، المغرب تاني نبغوها. لا، راني نهضر مع واحد. هيا تبقوا على خير. ولدي قال لي ما ديريش تيك توك، راني في ال live، بصح راني في ال live. لا، ما درتش تيك توك، راني في ال live. هيا تبقوا على خير. Vive الجزائر و vive المغرب و vive كل الدول، وان شاء الله المغرب العربي يتحد ان شاء الله. هيا تبقى هوديني ولدي دوك يعايني قدام الغاشي. هوديني هوديني ماريا بنتي. لا لا، يعني زعما قبايل، لا لا، هربت. لا لا، ناس ملاح. هذه ما على البقر واسمك ها شحال ديت تاع البقر؟ خمسة. Heureusement ما جبت خمسة خمسة. Mais دائما المتلازمه هذه تاع الصراحة الجزائر تولي باهيه من فرنسا، ما فهمتش هذه المتلازمه تاع الجزائر مليحة من فرنسا، vraiment.